Passé. عندي وحدة عزيزة عليا، المرأة l'essentiel ما والفتها، ما ملكتش قلبي انتيا، انا الاول ما عشقتكش، رحتي درتي مزيان يا مرأة. عمري فيك ما شكيت، يا كنت معاك بالنية، كي خدعتني انا حسيت وفشلت بعيني. ما عرفتك ما عاشرتك ما عشقتك ما والفتك، نعرفك راكي فاهمة، ظنيش انا خسرتك كي بغى ربي حكمتك، ما انتي كنتي عليا، كنتي عليا الحتمة. نبغيك انا نبغيك، ما تقوليش نتفارق، لو كان غير يوم ما نشوفك قلبي يتضايق. نبغيك انا نبغيك، ما تقوليش نتفارق، لو كان غير يوم ما نشوفك قلبي يتضايق. وعليك الخاف وما نريحش حتى نشوفك لو كان ما بعيد. نبغيك بزاف وانا ما قدرت على عذابك، كل يوم يزيد كل يوم يزيد. عيب حشمان منك غادي نهدر، ما بقى فيا ما يصبر نعشق فيك. عيب نرد القلبي غادي نطرطق، كي نشوفك عمري نولي نعرق، شو بيك لو بيك قلبي بين ايديك. عيب حشمان منك غادي نهدر، ما بقى فيا ما يصبر نعشق فيك. عيب نرد القلبي غادي نطرطق، كي نشوفك عمري نولي نعرق، شو بيك لو بيك قلبي بين ايديك. سنين طويلة وانا صابرة، بالك تفهمي وتحسي بيا، بعد الليلة راني normal بيك نقابرة، لازم تعرفي باللي اليوم غادي ليا. عيب حشمان منك غادي نهدر، ما بقى فيا انا ما يصبر نعشق فيك. عيب ترد القلبي غادي نطرطق، كي نشوفك عمري نولي نعرق، شو بيك لو فيك قلبي بين ايديك. عيب حشمان منك غادي نهدر، ما بقى فيا ما يصبر نعشق فيك. عيب ترد القلبي غادي نطرطق، كي نشوفك عمري نولي نعرق، شو بيك لو بيك قلبي بين ايديك. انتي يا شعبي حشمتي، علاش انا نحشم، نعلمو هاد الحشمة وصلت قلبي للعدالة. عشقك حكم في حياتي عاوني في الهمة، راني عايش في ظلمة حميني وحلي الباب. عييت حشمة منك غادي نهدر، ما بقى فيا انا ما يصبر نعشق فيك. عييت نرد القلبي غادي نطرطق، كي نشوفك عمري نولي نعرق، شو بيك لو بيك قلبي بين ايديك. عييت حشمة منك غادي نهدر، ما بقى فيا ما يصبر نعشق فيك. عييت نرد القلبي غادي نطرطق، كي نشوفك عمري نولي نعرق، شو بيك لو بيك قلبي بين ايديك. الكبده تاعي تنفخت، جاب لي ربي راح تدي بلاصة قلبي، parce que الغنى كي تسمعوا هكذا الكبده تاعك تولي توزن. جاب لي ربي اليوم دوكا الكبده تاعي توزن واحد 10 كيلو خويا قيس كبش. eh ben مرحبا بكم، على سلامتكم، تحياتنا لكم. ملك الاغنية العاطفيه، انا نعيط له. شوف انا جيت نهضر حبسني خويا، نقدرش، يعجز الكلام واللسان عن التعبير خويا. مليحة راني خالص بالدولار. Effectivement هذا يسموه ملك النغمة العاطفية، فنان متألق، فنان ذو إحساس كبير، وهذا هي l'avantage تاعو par rapport للفنانين الآخرين. فنان ذو إحساس كبير ويغني بالاحساس، وكان يدير لنا des succès هنا، ومن les succès هنا عاود زاد راح كان يبعث لنا des succès الامريكان. Eh ben effectivement وحاضر معنا الشاب نصرو خويا. السلام عليكم. Ça va خويا؟ Ça va très bien. لاباس bien؟ Très très bien الحمد لله. Ça dit quoi كي تسمع un répertoire pareil تاعك هكذا، غنية تنسيك في غنية، غنية تنسيك في غنية، دوكا كي كنت تسمع حسيتك شغل رحت خلاص، شغل رحت بزاف. Bien sûr, parce que chaque morceau عندها histoire، عندها une période de ta vie، فهمت؟ وقت اللي كتبت، وقت اللي لحنت، وقت اللي غنيت. Vraiment c'est رحت بعيد. رحت بعيد. Justement قبل من الغناء تانيك، la personne اللي دارت الكلام هذاك، اللي دارت genre كلام شباب، شعر شغل الشعر عليك شاب نصرو محمد نونا. شيخ شيوخ، انا كنت مسميه شيخ شيوخ نونا. شيخ شيوخ نونا exactement. محمد نونا، ça dit quoi كي سمعت هاد les trucs هادو؟ اخويا c'est touchant كيما يقول لك، ça fait plaisir. Ça fait plaisir، ومسكين راه شوية مريض هو. قالوا لي الحاجة الاولى غير جيت للجزائر حوست عليه. تلاقيت مع ولدو ثانيك وسقسيت عليه وقال لي ما عارفاش وين راه. او مريض شوية. قالوا لي دوك غادي ان شاء الله انا راني مهود اليوم الوهران ان شاء الله. غدوه نعاود نروح للدار، نعاود نروح نحوس عليه ان شاء الله. قالوا لي حسني بكري كان يقول كاين زوج في ال monde، كاين مارادونا ومحمد نونا. صح. علاش بصح؟ وانا سميتها شيخ شيوخ في الالبوم تاع شوفي من عشقك راني. كان عندها style تاعه في طريقه الكتابة، فهمت؟ عندها style différent مثلا على احمد حمادي. احمد حمادي مايل للمعرب، العربية في الكلام تاعو. نونا الكلام تاع الزنقة دارجه directe، وكان من بكري معروف يستعمل les mots français. الدرجة en français وليت تلحق directement je pense الانسان، même الانسان اللي ماشي معرب يفهم. Alors الشاب نصرو حضر معنا، الكلمة اللي نقولها لك نقدروا نقولوا vrai premier passage radio et des questions اللي حيكونوا ان شاء الله. الحاجة الاولى اللي نقولها لك، عباك بلي كاين بزاف des auditeurs اللي راهم يستناو فيك، كاين بزاف des auditeurs اللي راهم يسمعوا فيك. La preuve 1 2 3 4 5 6 7 personnes اللي تشوف فيهم هنا مور la cabine speaker وين la réalisation la régie، هادو كاع جاو على جالك. وحنايا vu que c'est راديو البهجة، vu que c'est شندالي شو، ما نقدروش نقولوا لهم لا لا، ما نقدروش نقول ما تدخلوش. Eh ben هاد les 7 personnes جاو spécialement على جالك باش يسمعوك ويشوفوك. Après 20 ans محبة الناس هي. لونيس البارح قال لي، هضرت مع لونيس في التليفون، قال لي عمار الحاجة اللي خلعتني، قال لي c'est que الناس ما نساواش، قال لي نمشوا في الطريق تصاور نصرو تصاور نصرو، قال لي que ce soit la génération القديمة ولا جديدة، après 20 ans محبة الناس ليك مازالها. Ça te dit quoi؟ Est-ce que كنت تسنى باللي toujours الناس تحبك، الناس تسمعك والناس branchés ليك؟ Premièrement هادو اللي جاو اللي قلت عليهم نرحب بهم ونشكرهم بزاف اللي جاو، ça m'a fait plaisir. و la suite انا La suite قلت لك après 20 ans محبة الناس مازالها. محبة الناس خويا هذيك دعوة الخير. و انا je pense انا j'ai toujours gardé ma place propre، ما ماشي انسان ندير المشاكل ندير العيب مع الناس. صح. وقضية خدمة ثانيك دائما نحاول نعطي جهدي، نعطي جهدي ما بين album album، دائما نحاول نحسن، دائما نحاول. نرضي الجمهور، نعطيهم حاجة يذوقوها ويحسوا بها، وحاجه واقعيه. نظن هذا هو السر. الحاجة المليحه، الحاجة الاولى، la base تاع نصرو في الغناء تاعو لهذه هي اللي خلعتني. depuis شحال عندك carrière؟ 30 ans تفوت؟ 30. 30 سنه، 30 ans de carrière، la base من الاول حتى اليوم، وهذه هي اللي خلعتني. normalement c'est le premier exemple à donner les jeunes chanteurs هذوما، c'est الكلام كاع propre والكلام كاع يدخل ديال، c'est ça la base تاع نصرو، non؟ bien sûr، parce que كي الفنان كي يخدم حاجة نقية تكبر l'audience تاعه. تكبر l'audience تاعك automatiquement، يعني يسمعك كبير وصغير فهمت. كون جا زعما الراي اللي وصلنا ليه اليوم، بعد شي حوايج رانا نسمعوهم بعد، هذا ماشي، c'est pas du raï، هذا c'est مداحات modernes، مداحات ب synthé. اه d'accord. ولا boîte. ديك انت. bien sûr. bien sûr. non، c'est la réalité، c'est راهم يغنوا دروك ماشي راي. exact. مداحات بال synthé. احنا مداحات بكري كانوا بالرباب، بال violon. دروك ولا مداحات بال synthé و boîte à rythmes، ça n'a rien à voir avec الراي. et justement، على بالك بلي à chaque fois يكونوا عندنا des invités، اليوم راك معنا invité، à chaque fois نهضروا على sujet ونشوفوا راي l'invité تاعنا اليوم. vu que راك معنا اليوم هنا و vu que على بالي باللي y a des trucs في الموسيقى تاع دوكا تاع الراي اللي عجبوك و y a des trucs اللي شوكاوك، على بالي حاجة باينه. راح نحكيو على الموسيقى اليوم، راح نحكيو على الموسيقى بين ايام زمان والان، بين نهار اللي بديتو نتوما، انت، المرحوم حسني، بلال، هاد الناس وارواح، وهاد la génération تاع دوكا اللي نقدروا نصروا نحسبوهم على اليدين اللي راهم يغنوا مليح ولا يغنوا كلام propre وهم يديروا موسيقى شابه. نقدر نتحدى اي واحد ما يفوتوش 10، اذا لحقوا 10 في الراي ما عليناش. الموسيقى زمان بسيطة جدا لانها هادئه، والان لا لا، وعلاش؟ كيما قلت لك، c'est pas la même chose. علاه؟ فهمت. c'est par rapport à quoi؟ كيما قلت لك، الراي اللي la technologie. لا لا لا، au contraire، la technologie elle s'améliore، يعني les sons دروك sont beaucoup mieux que les sons avant. d'accord، فهمت، d'accord، mais اسمح لي، مع كل احتراماتي لك شاب نصرو. كنا في ال analogue، دروك رانا dans le monde digital. بصح le problème بك وين راه؟ بس احنا نهضروا على شرا يتغنى دروك، هذا الواي واي ولا مسميناه واي واي، فهمت. C'est des مداحات، c'est pas du raï. انا بصح حبيت نقول لك، انا je suis pas d'accord avec toi في le son، parce que انا نسمع غناء تاع نصرو، كاين غناء تاع نصرو وغناء تاع حسني، كي نسمع الموسيقى وال son on dirait تسجل البارح par rapport لدوكا هادوما اللي يدير live لداخل ويا الله ويط ويط حبك لصق فيا كي المسمار في المدري، parce que نصهم راهم يسجلوا live. Live direct، des fois ال baffle هو شاد الميكرو يغني هنا. انا شفتهم في اليوتيوب. donc كاين كيما يقول لك، كاين ال retour d'écoute، donc le bruit يفوت مع الميكرو، مع المغني يفوت، يزيد ال robotique à fond ويزيد، donc c'est pas mixé، c'est pas، فهمت، c'est pas un travail propre، خدمة تاع عنده وصاي، تاع روبلا وصاي، فهمت. exactement. un travail dans un studio نيشان، مغني يدخل في la cabine، فهمت، عاد ويزيدوا يتريتو la voix تاعه وهذا، فهمت، و même ال robotique، l'autotune هذا فيها réglage. راح نجيو ليه. تقدر تصلح به غير في بعض علاه يقول له autotune، في بعض البلايص وين المغني يخرج من la tune تاعه، يخرج من النقطه، يسقم له هو شويه. ساعتها انا يطلقوه à fond من الاول حتى la fin. تولي اسمها روبو يغني ماشي بنادم. exactement. ال robotique هو ندار pour la première fois في والت ديزني، c'est un effet اللي يديروه في les dessins animés، juste un effet هكذايا اللي كانوا يديروه، ومن بعد بداو به les chanteurs ساعة على ساعه، كانوا يديروا فيه un effet تانيك في الغنيه، في وسط الغنية يديروا un effet، بالك انت درتو دانيك. ومن بعد حبابنا دوكا من ال début la fin، انا نولي chanteur شاب عمار شندالي و je pense que ندير succès و officiel نديها لشاب نصرو. c'est sûr، c'est sûr. مرحبا بكم، 023 70 90 90، حاضرين معاكم. il est modeste، il est simple، il est gentil شاب نصرو، ويغني مليح تانيك حبيبي. على بالك باللي شغل، على بالك موجد لك واحد les questions tellement انت عاقل وكذا، شغل خفت وراك جايب معاك منا manager الله يبارك ولا طايق، شايف يدخل فيك ب droite، فهمتني، déjà كيما déjà non seulement راك شايف manager تاع شاب نصرو، manager تاع كاتير جابوني، راه فهمت هذوك. راه حلها تحياتنا لولو مدريد اللي effectivement لولو مدريد c'est le manager officiel تاع كادر جابوني، et on peut dire ça que c'est le manager officiel de شاب نصرو en Algérie. oui. صح، انا قتلتني هذه الاغنية اخويا. الكبده راح تتنفخ تطرطق خويا. كنت اللي حبيت تبعتك هوايت من قلبي انضريت على كبري وبكيت يا قلبي وش بغيت على ذا المصيبة كوليت شحال من كيت كويت بعد بك انا تهديت عشق قلبي ذاك الحساس ليل ونهار عليك عساس قلت المحن عليك قلت المحن عليك قلت عذابي تبني الوسواس يا قالوا هذوك الناس اللي ما هو ليك يعيك اللي ما هو ليك يعيك اللي ما هو ليك يعيك. سعفتك شحال درت عليك المحال وانتي طبعك بدال قلبك ما هو في دال خسارة فيك حبي وخسارة فيك قلبي وكيلك غير ربي قلدتي انتي ذنوبي عشق قلبي ذاك الحساس ليل ونهار عليك عساس درت المحن عليك درت المحن عليك أكثر العذاب يركبني الوسواس يا قالوها هذوك الناس اللي ما هو ليك يعيك اللي ما هو ليك يعيك اللي ما هو ليك يعيك. ربي سهل عليك واحد كيفك يبغيك ربي يبعتو لي باش يخلص لي ذنوبي فيك تما نستشفى فيك تتفكريني وانا ناسيك ان شاء الله ربي يهديك تبطلي من دل politique عشق قلبي ذاك الحساس ليل ونهار عليك عساس درت المحن عليك درت المحن عليك أكثر العذاب يركبني الوسواس يا قالوها هذوك الناس اللي ما هو ليك يعيك اللي ما هو ليك يعيك اللي ما هو ليك يعيك. Accrochez-vous, c'est imminent. C'est bon. Welcome to my world of music. واعرة بزاف شريكي اضبط لك في بالك مخك يحبس الريح ما فيه. الكلام هذا راه داعي اللي يتكلم معاه مرتين يموت. الحاجة المليحه c'est que كيما يقولوا السلعة المليحه تبيع روحها، وانا نقول لكم ونعاود لكم à chaque fois نقولوها. Il y a plusieurs télé privées, il y a plusieurs chaînes, il y a plusieurs émissions. يقول لك يا ودي كيفاش انا الحاجة المليحه c'est que كيما يقولوا السلعة المليحه تبيع روحها، وانا نقول لكم ونعاود لكم à chaque fois نقولوها. Bien sûr خويا، ça y est تغيبنا اللي فيه الكفايه. صح بصح كي تجي تشوف ما تغيبتش، parce que à chaque fois كنت تبعت جديد، tu étais à jour، كنت تبعت وغنى كان يدير. لازم pour garder ta carrière حيه كما يقول لك alive، لازم لازم. عباك واش من اغنية اللي عجبتني اللي بعتها امريكان ودارت succès fou هنايا، بالك انت ما بالكش بها ولا بالو بها يونيس؟ عباك واش من اغنيه؟ لا لا لا، ماشي كيما هاك سافتك شحال دارت succès fou، هذيك سجلتها في الامريكان وبعتها دارت حاله شفت لا. كلمات احمد حمادي هذه. احمد حمادي، d'accord. L'arrangement؟ توفيق بوملاح. توفيق بوملاح، تتعامل بزاف مع توفيق بوملاح. علاه؟ هو كان خدام في استوديو تاع بوسيف هذاك الوقت، فهمت؟ حنا نخدموا بزاف في استوديو تاع بوسيف بكري، فيه matériel، فيه qualité. D'accord. على بالك بلي كاين بزاف. خدمت بكري مع حسين شريط. Oui. باليغو تاعنا، نحييه من هنا من هذا المنبر، ناس ملاح وصاحبي وخويا. خدمت تاني مع مصطفى اللي دار لي شوفي المكتوب كي لاقانا، خدمت مع علي اللي دار يا مرا mon amour، زعما خدمت مع بزاف les musiciens. Ça fait plaisir. Eh ben directement نروحوا les questions تاع le show شنداري شو animateur مهبول، الله غالب لازم تسنى كلش. نبداو des questions تاع الشاب نصرو و les questions تاعك يقولوا شكون راح نبرونشيو معاك. Bien sûr à chaque fois عندك les questions تاع le show، عندك شكون، عندك لو كان، وعندك في ميزك. نبداو حبه بحبه باش deuxième heure نبداو ب les affaires. Toujours شنداري شو، 023 70 90 90. هشام جاري خويا toujours في الاخراج. شنداري شو. Les questions تاعك شاب نصرو، شكون؟ Le show شكون، راح نبوزيك des questions وتقول لي شكون، c'est bon؟ اصبر شو دقيقة نصرو، انا خوك، اصبر اصبر، اسمع اسمع اسمع. هذا chanteur لو كان تعرفو انت قسما بالله غير يغني خير منك، تحب ولادك راه بعد خويا ما كان ينصروني والو. هذا هو futur maestro على نصر. عجبتك هذه شيخ؟ حبيبي قول لي لا مازال تبغيني، مازال تبغيني، حبك بليا. هيا directement les questions تاع الشاب نصرو شكون، بصح تقول لي عباك باللي احنا هنا لو كان ما تقولش نقول لك faut pas تكذب ونبعثوا لك l'extrait تاع 8 عليوات، faut pas تكذب. الشاب نصرو شكون؟ عطاك ربي بلاصة في قلبي، شكون؟ عطاك ربي بلاصة في قلبي، شكون؟ شكون كتبها زعما؟ لا لا، شكون عطاك ربي بلاصة في قلبي، شكون؟ كاين في الاغنية. لا ماشي الاغنيه، عطاك ربي بلاصة في قلبي، شكون هذه اللي عطاها ربي بلاصة في قلبك؟ اه صح. Voilà. Ma femme. بابا با، خليني نحكي، خليني نقول صح. لا، الشيخ. Ma femme. يا البحر الغامق ديت رجال ونسوان، شكون؟ الباجي لا. الله يرحمه. صح. نديرك amour ça fait plaisir، شكون اللي ديرها amour ça fait plaisir؟ شيخ نونا. شيخ نونا الحيوه، mais justement شغل parmi les meilleurs succès تاعك كاع دارهم لك محمد نونا. ها كي تسمى محمد نونا، انا قالوا لي غير جيت حوست عليه في وهران وحوست un peu partout عليه، واش يعني لك محمد نونا؟ واش يعني محمد نونا للشاب نصرو؟ C'est un frère. آه oui. من غير الخدمه، من غير يكتب لي، من غير هو ناس ملاح، هو ناس ملاح. D'accord. La dernière question، لا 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 ماشي كيما هاك كاع صاحبي، شكون؟ متحمدي. خلينا بصح ليمن تقولها، ليمن ليمن. انا نقول لك par exemple قلت لك عطاك ربي بلاصة في قلبي، قلت لي pour ma femme. يا البحر الغامق ديت رجال ونسوان، ماشي اللي كتبها، ليمن تقولها هذه؟ شكون اللي دار البحر الغامق رجال ونسوان؟ Par exemple y a des gens اللي تعرفهم جاو يحرقوا وتوفاو. لا. D'accord, OK. نديرك amour ça fait plaisir، لمن نديرك amour ça fait plaisir؟ Toujours ta femme؟ لا، je sais بلي انا غنيت على نونا، على بها قلت لك نونا كان يعشق في وحده جارته. D'accord. عندها l'histoire تاعها، فهمت علاش قلت لك نونا؟ صح خويا، ماشي. قال لي غني لي هذه، راني نحب وحده جارتي وكيفاش وكيفاش. لا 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 ماشي كيما هاك. En général. شكون؟ En général les couples اللي عندهم المشاكل. D'accord. 30 سنة de carrière وانا نقول لك la monnaie رقم واحد تاع الشاب نصرو في 30 سنه. C'est que toujours كلام propre. كيفاش قدرت في 30 سنة تغني غير غنى شباب، غنى propre، كلام نظيف، ودخل كامل البيوت الجزائريه، صغار كبار، الناس كامل تعرف نصرو؟ كيفاش؟ ما فهمتش انا كيفاش من ال départ. انا نحبوا نكرهو، que ce soit في الراي ولا في l'algérois، الناس كي تبدا artiste كي يبدا يغلط. بصح خويا déjà كي قلع هو المرحوم حسني، à la base انتم حبيتوا تدخلوا البيوت الجزائريه. أنا كي منين رفتوها هاد la monnaie؟ انا كي بديت، كي كنت نقرا terminale، كان عندي واحد ال cahier. كان عندي واحد ال cahier كنت نكتب فيه les paroles. كنت تقرا terminale كنت تكتب؟ كان عندي cahier نكتب فيه غنى. من جاتني الفرصة en 88 باش نسجل، جبت هذاك ال cahier. Je sais pas si tu te rappelles، كاين même des chansons عاودهم لي حسني، نعم. الله يرحمه. ردي لي قلبي. هذيك من كانت في ال cahier هذاك. كل هادشي وعلاه pour te faire plaisir كانت في ال cahier هذاك. هادو كاع les chansons كنت كاتبهم من قبل. So حنا من la base déjà كي بدينا، كيما قلت، انا ما نقدش نغني حاجة ماشي مليحه. انا ما نرضاش. و la chanson عندي انا، la chanson c'est لازم تكون message، c'est un message للناس. Est-ce que تقدر ت confirmer لي واحد l'information؟ À chaque fois نسمعها على نصرو وعلى حسني، يقولوا باللي حسني ونصرو، parce que نصرو يكتب مليح و les succès كاع كتبتهم انت وحسني تاني، كيقولوا باش au moins نمدو message لهاد les jeunes راهم يغنوا n'importe quoi، يقولوا باللي نصرو كي يكتب ولا حسني كي يكتب، la première personne اللي تسمعوا لهم هذا الكلام c'est votre famille، العائلة تاعكم، تسمعوا لهم وتقولوا لهم est-ce que مليح ولا لا لا. Est-ce que c'est vrai؟ C'est vrai، parce que حسني الله يرحمه الله يبارك خويا. كان il était toujours entouré de ses frères. هواري العرج الله يرحمه. الله يرحمه. Même سعيد الله يرحمه. Donc يكونوا في الدار هكذا، الى لحن حاجة ولا لعب حاجة ولا سيا غنية ولا، دائما يكونوا حاضرين، وبيكا صاحبه. بيكا هذاك تقريبا متربي معاهم. انا c'était la même chose à l'époque، جاري حسني صغير. قبل ما يبدا هذاك الوقت كان يجي عندي. Donc كانوا شي صحابي، مراد، نور الدين قيموم، كاع يجوا، وثاني بسانتي، فهمت، تسمعهم حاجه، تحس تشوف la réaction تاعهم، تحس الى حاجة توشاتهم وعجبتهم ولا ما عجبتهمش. لا ما عجبتهم تعاود تخدم عليها mélodie واحدة اخرى، ولا عجبتهم. والكلام دائما، surtout نتوما عندكم حاجه، انت وحسين الله يرحمه، toujours تبازيو على الكلام، الكلام toujours لازم يكون. Parce que كيما قلت لك خويا، c'est la chanson en général، ça doit être un message. انا عندي واحد l'information، قالوا لي à chaque fois تكتب غنيه، toujours la première personne اللي تسمعها لها، surtout كنت في الماريكان تبعت في الغناء شباب، الزوجة تاعك. C'est ma femme. عرفت كيف انا نعمر les bouteilles. هي اللي معايا في الدار، même زعما même des fois هي ترقد مع ولدي، يرقدوا، زعما انا نخدم على غنية في الليل ولا الصباح نسمعها لها. Exactement. Même هي curieuse، زعما تقولي C'est quoi le صارت خدمت درت من نسمعها، فهمت. C'est quoi le conseil اللي تمدوا les jeunes هذوما اللي الحمد لله après 20 ans جيت انت، وانا نعاود نقول لك نحسبهم لك على الاصابع اللي راهم يغنوا كلام مليح؟ وشنو هو le conseil اللي تمدوا les jeunes هذوما اللي راهم يغنيو n'importe quoi؟ واش تقدر تقول لهم un conseil؟ Ça veut pas dire تكون كلام ماشي مليح باش تنجح. وشنو هو ال conseil تاع نقدروا نقولوا من اعمدة اغنية من الراي شاب نصرو؟ خويا، اش غادي نقول لك؟ انا نتمنى، كاين c'est dommage parce que كاين اللي عندهم des voix شابين، فهمت، نتمنى، فهمت، يرفعوا شوية المستوى. ما الا ما كاينش des paroles يعاودوا غنى قديم، عاودوا قديم. انا واحد من الناس جون فوفر يعاود غنى تاع نصرو. Directeur تاعي ضربني كامروش، قال لك شبان ماشي شبان تاعنا. Directeur تاعنا حميد مزيان اللي هو حاضر معنا هنايا، وكامل اللي حاضرين معنا. Deuxième heure، 023 70 90، نفتحوا المكالمات الهاتفية كيما درنا لكم surprise تاع محمد نونا، راح يكون بزاف les surprises في les appels téléphoniques. هاد الاغنية واش تفكرك خويا؟ ربي يهديك لما هديتي غير يديك. Toujours نونا، حسين شريط، ستوديو تاع كاتب الله يرحمه، كاتب éditions الحياه. واش من عام؟ هذه 90 وقيلا ولا 89، 89، 90. الله يبارك، الله يبارك. بصح خويا سمعتك في الحان وشباب في تلفزيون وطني خويا، بلا robotique. الله يبارك خويا، الله يبارك، الله يبارك، الله يحفظك من العين. يبارك فيك. كيما قلت مقبلات، normalement انت يتعلق pneu، كيبنوا فيلات، كيبنوا فيلات، باش ما يضربوهمش العين يديروا pneu، انت لازم تعلقوا في صدرك. ايوا مرحبا بكم، على سلامتكم، تحياتنا لكم. L'exclusivité pour la première fois في la radio الجزائريه، bien sûr في راديو البهجه، الاذاعة رقم واحد في الجزائر. الشاب نصرو او حاضر معنا وراح يحكي لنا بزاف امور في الساعة الثانيه. ونعاود نقول لكم بالك احنا المحتوى تاعنا ماشي هو ال fort، l'animateur ماشي هو ال fort، réalisateur. réalisateur ماهوش في ال fort، بصح رقم واحد la monnaie تاعنا، النجاح تاعنا في l'exclusivité تاع الضيوف اللي يكونوا حاضرين معنا دائما pour la première fois في راديو البهجة وشندالي شو. ملي محبوبة قلبي راحت، كرهت الدنيا باللي فيها، إلا شفت ودمعتي طاحت عرفوا باللي بكيت عليها. ملي محبوبة قلبي راحت، كرهت الدنيا باللي فيها، إلا شفت ودمعتي طاحت عرفوا باللي بكيت عليها. فرشتي هنا وعقلي في الغربة، راني نخمم في ديك الغايبة، وانت تولي ولو في رحبة، يبرى قلبي من ذي الغبينة. فرشتي هنا وعقلي في الغربة، راني نخمم في ديك الغايبة، وانت تجي نولو في رحبة، يبرى قلبي من ذي الغبينة. ملي محبوبة قلبي راحت، كرهت الدنيا باللي فيها، لا شفت ودمعتي طاحت، عرفوا باللي بكيت عليها.